السلام عليكم، مرحبا بكم معنا مجددا في قناة أسماء. اليوم جبت لكم تحلية وهي عبارة عن تيراميسو بطريقة مختلفة، وهذه متداولة في المنتديات في الفيسبوك، منتديات الجزائر. عندنا نبداو في المقادير. عندنا هنايا 4 دانات، عندنا هنايا كوب نصف كوب حليب بارد، عندنا هنايا كريمة الشونتي غبرة كأس، عندنا هنايا قهوة سريعة الذوبان، هنا عندنا بسكوي بيمو، واللي تحب اللي عندها لي بودواغ دير. هنا عندنا موزتين للتزيين، هنا عندنا صلصة الكراميل. كنت هنايا درت 200 غرام سكر في إناء، خليته على النار حتى ولات لنا كراميل. ضفت لها 2 من ملعقة ونصف أكل طعام زبدة، ودرت لها كريمة الكراميل علبتين، ولات لنا على هذا حتى ننزل لكم فيديو نوريكم كيفية الصنع. وهنايا طلعت في هذا الإناء وضعت كريمة الشونتيي نصف كأس حليب، 4 علب من الدانات، طلعتهم ولولي على شكل مدة 15 دقيقة، ولولي على هذا الشكل كريمة، وخليتها في الثلاجة مدة نصف ساعة لتجمد. ونشرعوا في كيفية الصنع التحلية تاعنا. مليحة شهر رمضان خاصة، اللهم بلغنا، خاصة في السحور والسهرة. نغطوا لي بسكويت تاعنا في قهوة سريع الذوبان. اللي ما عندهاش قهوة سريع الذوبان ماشي شرط دير القهوة العادية. نوزوها على الصينية تاعنا، نختار هذا الشكل قلب. ثم الإناء اللي عندكم ماشي شرط. نغطسوه شويه معنا، نكتفي فقط. نضعه فوقها. انا كنت من قبل حضرت واحده من قبل، على وريتها لكم جاهزه. هذه الكريمه قسمتها على 2، نوزعو. صدقوني تجي بنينه. كنت سبقت وحضرتها بالوصفه، غيرت في جاتني حلوه بزاف. استعملت دانات. وضعوها في الثلاجة، ما عنديش الوقت، مدة نصف ساعة حتى ساعة تجمد معاكم، باش تقطعوا فوقها الموز. انا نقطع هنايا الموز تاعنا، نتوما تدخلوها الثلاجة مدة ساعة تجمد معاكم، باش تزينوها بالموز.
تانية. زدت فيه على مهلك كمان. نزينوها بالكراميل من فوق الموز باش ما يكحاش معنا. باش ما تاكسدش لكمش. الكراميل هي اللي تحبس لها الاكسده. صلصه الطوفي كاين يقولها صلصه الطوفي. ندخلوها الثلاجه مده 3 سوايع حتى 4 ساعات. انا نقدم لكم هنا وحده جاهزه معايا، كنت جهزتها من قبل. ندخلوها الثلاجه تبرد 4 ساعات. هاو الشكل النهائي تاعنا تاع الحلوى تاعنا. نقطع لكم نشوفكم كيفاه جات. ان شاء الله يعجبكم. عفوا قصرت معانا. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، تاكلوها بصحه وراحه.